اخوان، السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون مزيان، كلشي يكون في صحة جيده. الله يسهل على اي واحد. المتابعين ديالي، شكرا بزاف، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم. كتعطيو وقت للفيديوهات ديالنا، كتفرجوا فيهم، كتفاعلوا معنا. المهم شكرا بزاف. غير اخوتي واحد الحاجه، الا جا هذا سؤال، الا جاكم عادي فقول لي راه عادي، ولا ما كانش عادي راه زعما قول لي راه ماشي عادي. المهم هذا سؤال لكم نتوما، هذا الشيء خليه التعليق لكم نتوما. هاد المسالة هادي، دابا حنايا ملي كيكون شي واحد مريض مثلا، ما كتعرفيش مثلا غير دايز مثلا شي واحد غادي وبان لك مريض، اش كنقولوا؟ الله يشافيه. هادشي في الزنقه، في الشارع العام، في شي واحد كتعرفيه، صاحبك في التليفون هضر معاك، عيط لك ولا عيطتي ليه قلت ليه ودي راه مريض، ولا قال لك راه مريض، كتقول لي الله يشافيك. وانا خويا 1000 واحد، 1200 واحد ولا 1300 واحد اللي داير لي الاعجاب في التيك توك، يعني معجبه بالفيديوهات ديولي، واحد 700 واحد ولا شنو اللي مشاركة معايا في التيك توك. الفيسبوك نفس الديكور تا هو واحد 700 واحد ولا شنو، تبارك الله، الله يكمل بخير، تا هي مشاركة معايا في الفيسبوك، تا هي عندي انستغرام، اليوتيوب. يعني الا جيت نجمع هاد الفيديو ديالي شحال تفرجوا فيه ديال الناس او شحال ديال الناس وصلهم، فغنقولوا اقل الايمان نقولوا واحد 3000 واحد ولا 4000 واحد اللي تفرجات في هاد الفيديو هادي متفرقة على هاد المنصات هادي. ولو واحد الا كانت عادية قول لي راه عادية، ولو واحد قال لي الله يشافيك، ولو واحد، واخا قلت انا مريض. تصور دابا كون طلعت شي وحده مسكينه وبدات كتبكي عليهم وقالت لي ما ودي انا راه مريضه، كون كلشي العالم المغرب كله ينوض يقول الله يشافي والله يشافيها، ولو واحد واحد، عرفتي؟ التعليق واحد، تعليق واحد الله يشافيك ما كاينش. شكرا الناس اللي كيتفاعلوا معايا، كاين التعليقات زوينين، الناس اللي كيتفرجوا فيا الله يجازيكم بخير، كاين الناس اللي كبروا بينا الله يكبر بكم. خوكم راه ولد الشعب، حنا راه طالعين ضاحكين، مرة كننتقدوا الانتقاد البناء، مرة كنطلعوا نضحكوا، مرة كنطلعوها بحال حنا. شوف هنايا تلاقينا في هاد السوشيال ميديا، حنا راه ملاقينا بحال الخوت، بحال جالسين في القهوة بدون زواق. خلينا حيت داك الزواق اللي بغى يزوق ولا اللي بغى يدير شي حاجة ولا هادي الله يسهل عليه، الله يعاونو. اللي كيعرف شي حاجة الله يسهل عليه. حنا ما كنتقمصوا شخصية ديال حتى شي واحد، هادشي ديالنا 100%. يعني هادشي اللي كندويو، هاد الشخصية اللي معاكم ولا الهضرة اللي كنشاركو معاكم ولا هادشي اللي كنقولوا لكم، فهذا راه ديالنا 100% بدون التدخل ديال غرام واحد خارجي، شي واحد شخصية ديال شي واحد. هادشي ديالنا 100%، محتوى ديالنا 100%. زعما ما فيها باس اخوتي، تانا اللي تفاعلتوا معايا وتانا اللي درتوا لي ال partage، خوكم ولد الشعب رحبوا بيه، ماشي عيب. واش خسارة فيا انا ماشي مغربي زعما؟ واش انا قلت شي كلمات العيب ولا؟ حنا الدليل على هذا خارجين بوجهنا كنهضروا، لانه بانه راه حنا الدليل هذا، وراه حنا صافيين مع جميع الناس، ما عندنا حتى شي واحد غرام مشكل مع شي واحد. واش خسارة فيا انا خوتي تقولوا تكبروا بيا؟ خسارة فيا انا تبارطاجيو الفيديوهات ديالي، خسارة فيا انا تكبروا بيا وديروا لي التعليق زوينين، خسارة انا تشجعوني تدعموني انا. وهادشي راه ما كنديروش على حساب الفلوس ولا شي حاجة، راه كنقولوها ديما، هادي راه للمرة الالف غنقولوها. هادشي راه دايرينو غير زعما ماشي دايرينو على حساب فلوس ولا شي حاجة، كنطلعوا معاكم اخوت، كنشاركوا معاكم، كنضحكوا معاكم، بحال حتى حنا متبعين، حتى حنا عندنا ناس كنتبعوهم، كنتفاعلوا معاهم، حتى نتوما تفاعلوا معنا اخوتي، حتى نتوما تفاعلوا. علاش زعما حنايا، علاش زعما حنايا عندنا ديك، عندنا بنادم راه ولد الشعب خوكم، علاش عندنا ديك الفرزيات، علاش عندنا ديك القضية ديال واحد فضل على واحد؟ تفاعلوا مع خوكم ولد الشعب. 4000 ديال الناس تشوف الفيديو ديال ولا واحد يقول الله يشافيه، مالنا زعما كاع حنا، مالنا من جينا زعما. تفاعلوا معنا حتى حنا وكبروا بينا، والله يسهل على اي واحد. حتى حنا دايرين وطالعين كنضحكوا معكم، الا عجبناكم اخوتي كبروا بينا، الا عجبناكم وجاكم هذا المحتوى ديالنا اللي هو نقي، باش نغيروا المحتوى، فهمتي؟ باش نشوف واحد محتوى يكون زوين، فيه الضحك، فيه انتقاد، فيه كل شيء بناء، في اطار القانون، مازال كنقولها ديما، في اطار القانون والاحترام. نعبروا على الراي ديالنا باحترام، نضحكوا مع بعضياتنا، نفاعلوا مع بعضياتنا بالضحك، فهمتي؟ بانتقاد بناء. زعما كبروا بينا حنا راه ما نزوقوا ما والو، ما فينا لا زواق ولا غادي نزوقوا ولا غنديروا شي حاجة ديال الزواق. حتى حنا خوتكم كبروا بينا. علاش زعما لا؟ ولو واحد يقول لك مثلا الله يشافيك، ما زعما كيفاش؟ رحبوا بينا حتى حنا، رحبوا بينا. هذا واحد السوق كبيرة هادي، الحمد لله على هاد المواقع التواصل الاجتماعي اللي فتحت لينا هاد النافذة هادي اللي نهضروا فيها ونقولوا داكشي اللي في قلوبنا ونضحكوا ونشاركوا الناس. لانه شحال هادي الا بغيتي دير هادشي وتوصل لقلوب الناس وتوصل الرسالة ديالك، خاصك دير عطار مثلا وتبقى تسارى من دوار لدوار ولا من قبيلة لقبيله باش توصل الرسالة ديالك. دابا الحمد لله على السوشيال ميديا كتوصل الصوت ديالك. شكرا بزاف الناس اللي تفاعلوا معايا، شكرا بزاف الناس اللي داروا لي التعليقات الزوينين، شكرا الناس اللي كتابعني، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم. خوكم راه تا هو ولد الشعب، زعما راه وكنقول شي هضره زوينة وبدون ما نخسروا الهضرة، بدون ما نقول شي كلمة خايبة. كاينين الناس كيخسروا الهضرة وكيسبوا وطالعين دايرين ما عرفت شنو بوم، فهمتي؟ هذوك زعما ماشي مشكل اللي كيسب واحد. انا شفت واحد مؤثر كيسب كيقول لهم سيروا حيدوا لي abonner وفعلوا وتركوا كيسب، فهمتي؟ كيسب وبنادم داير فيها. علاش نتوما اللي ما تدوروهاش بيناتكم؟ علاش نتوما اللي ما تشجعوش بعضياتكم وتشجعوا محتوى زوين؟ راه هذا هو علاش كنطرح واحد السؤال ديما انا، واخا حنا ما كندغدغوش المشاعر ديال بنادم، ما خصناش ندغدغوا المشاعر ديال بنادم. راه هذا واحد السؤال ديما كنطرحو، واش حنا بعدا باللي كنوضوا ننتقدوا كنقولوا السبيطار والدولة وكذا وهذا، واش حنا بعدا ما نرجعوش نقولوا حتى حنا واش صالحين؟ واش حتى حنا زعما ما كنديروش العرقله لبعضياتنا؟ واش حتى حنا كنكبروا بعضياتنا؟ واش حتى حنا الدولة باللي كدير الطوبيس كنخليوه؟ واش حتى حنا الدولة باللي كدير terrain وكدير لنا كراسة زوينين كنمشيو كنخليوهم؟ واش حتى حنا الدولة باللي كدير لنا جرده حتى حنايا ونخليو ديك الجرده نقية؟ واش حنا باللي كنمشيو للبلاصه كنستعملوها ونخليوها نقية؟ راه حتى حنا خوتي خصنا نوجهوا الاسئلة لنفسنا ونكونوا واقعيين. راه ما نجوش ندغدغوا المشاعر ديال بنادم ونجيو نهضروا الهضرة اللي بغى يسمع بنادم. راه الواقع اخوتي، راه الواقع خص بنادم يكون واقعي مع راسو، فهمتي؟ راه حتى حنا ما كندعموش بعضياتنا باش نكونوا منطقيين. حنا اخوتي راه دايرين هاد الفيديوهات ها مطلعينها، ولكن هادي زعما راه نقيطه خصنا نوقفوا عليها لانه زعما ماشي بسيطة. تصور دابا حتى واحد بزاف ديال الناس تفرجوا وشافوا الفيديو ديالك وما يقولش لك الله يشافيك. خوكم تا انا ولد الشعب عادي بحالي بحالكم. انا اللي كنمثل واقيلا الشعب 100%، كنمثل ولد الشعب 100%، لانه انا من واحد الطبقة ديال الشعب 100%. ما جينا زعما حنا تزدنا خاسرين ب1-0، وماشي زعما كنمثلوا دور الضحية ولا شي حاجة يصعبنا شي واحد. اللهم لك الحمد، اش فهمتي؟ راه حنا اللهم لك الحمد، راه هادشي راه مطلعينا وضاحكين وكنشاركوا معاكم داك الشيء هواية، فهمتي؟ ماشي زعما الهدف منه شي حاجة ولا، فهمتي؟ المهم تحياتي لكم اخوتي، التحية لاي واحد عطاني وقت وكبر بيا، واي واحد تفرج في الفيديو ودار لي واحد التعليق زوين، شكرا بزاف. الله يسهل على اي واحد، الله يعاون اي واحد. تبارك الله عليكم اخوتي.